حياكم الله، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا قبل لا نتعاقد ويا منصور سامي بالمنتج مال الشيبس مالته، نريد نشوف مصداقية منصور سامي. صدق الشيبس مالته بيه ارباح؟ صدق بيه جوائز؟ صدق بيه اموال؟ انت شو تقول سجاد؟ انا اقول كذب. وانا هم اقول كذب. خلينا نقول كذب. راح نجيب كرتون شيبس ونفحصه ونشوفه صدق لو كذب. Let's go. يلا خلنا خلنا، لحظة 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 لحظه، هذا الف. افتح افتح. عوف هذا قديم، هذا الثاني، هذا الثاني، هذا الثاني. حلو حلو، صار 2000. خلني هنا 2000، خلي. 4000. اوقف اوقف، 4000. منصور سامي هسه صدق لو كذب جوائزه؟ عباس بطل منصور سامي. بطل؟ ايه. بطل منصور سامي.